بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا واحد ليكزرسيس تري امبورطون سو فورم كيسيون دو كور. ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو لانه مهم، ودائما هاد لي كيسيون دو كور راه كيتوضعوا نهار لي زيكزامان، وكذلك يعني هاد لابارتي راه غادي تحتاجوها كذلك في الموديل ديال لي ليزون شيميك اللي غتقراو في اس 2. داكور، دونك هاد الفيديو هو لا باز باش تضبطوا مزيان هاد لابارتي لانه مهم وكتحطنا ليكزامان تقريبا واحد 5 ديال النقط مزيان. وهي سيتو يعني واحد لابارتي اللي هي سهله اللي غتقراوها كذلك كيف قلت لكم في لا ديغنيير الشابيتر ديال موديل اتوميستيك، يعني اتوم بليزيور الكترونيك اي كلاسيفيكاسيون بيريوديك. دونك هذا هو الشابيتر يعني لا ديغنيير شابيتر في الموديل ديال اتوميستيك، ولا غادي من خلاله ان شاء الله يعني غادي نتعرفوا على يعني لو بلوز امبورطون في هذا الشابيتر، يعني الاسئله اللي كيتوضعوا ان شاء الله في هذا يعني في هذا الشابيتر هما اللي غادي نديرهم في هذا لا فيديو. داكور، ركزوا معايا مزيان وبارطاجوا لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون كذلك باش ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. ونبداو على بركه الله. دونك اكزرسيس بارتي 5 les questions du cours. Voilà, la première question, combien le nombre de la coche électronique. يعني في هذه la première question غادي نتعرفوا شحال عندنا من لي نومبر دو لا كوش الكترونيك، يعني عدد الطبقات الخارجيه. كل طبقه راه عندها واحد يعني واحد الكميه ديال الالكترونات اللي كتقدر انها يعني تحملهم. داكور، وهذا الشيء ان شاء الله غادي نشوفوا في البروميير كيسيون. Voilà la deuxième question, rappelle la règle de Kleshkovsky. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لا ريغل دو كليشكوفسكي، وكذلك غادي نحددوا انطلاقا من هذه لا ريغل غادي نحددوا ليكسبريسيون ديال لا كونفيغوراسيون الكترونيك. يعني لا كونفيغوراسيون الكترونيك دائما غادي تبقاو تسمعوا هاد هاد لا فراز لو نومبر دي الكترون بور شاك اوربيتال اتوميك، سيتادير ان شاك اوربيتال اتوميك اللي شفنا في الفيديو اللي قبل يعني اس بي دي اف، يعني كل اوربيتال اتوميك. دروكا غادي نتعرفوا على العدد الالكترونات اللي كيقدر انه يتحملهم. داكور، كذلك غادي نتعرفوا لي كاز كوانتيك، يعني شاك اوربيتال راه عنده واحد لاكاز يعني اسوسي واحد لاكاز كوانتيك. دونك ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو. راه عرفت بان كاينين مفاهيم اللي هي جديده عليكم، ولكن ان شاء الله الا تبعتوا مزيان معايا في هذا الفيديو ما غيبقاش عندكم مازال هاد لي بروبليم. داكور، يلا نبداو على بركه الله. لا بروميير كيسيون، كومبيان لي نومبر دو لا كوش الكترونيك. دونك اون جينيرال في الموديل ديال لاتوم كاينين 7 ديال لي كوش الكترونيك. فوالا، دونك il existe يعني يوجد il existe voilà 7 couches électroniques اللي هما ك لا كوش. دونك يعني كاينه لا كوش ك ال ام ان او بي كيو. فوالا، هادو هما لي 7 كوش الكترونيك. اشنو كنقصد بهاد كا وهاد ال وهاد ام وهاد ان وهاد او بي كيو؟ هما يعني دونك هادي كتسمى لا بروميير كوش، لا دوزيام كوش، لا تروازيام كوش، دونك كاتريام كوش، سانكيام كوش، سيس كوش اكسيتيرا. دونك يعني 7 لا كوش الكترونيك، يعني كل لا كوش كتقدر انها تحمل واحد العدد ديال الالكترونات. باغ اكزومبل دونك بالنسبه لك يعني لا كوش لا بروميير لا كوش. داكور، بالنسبه لا بروميير لا كوش انيكال 1 يعني في ليطا فوندامونتال شحال كتقدر ان هذه يعني هاد لا بروميير لا كوش. فوالا مثلا دونك هذه هي لو نويون، غوغاردي بيان هذه هي لو نويون. داكور، دونك هذه هي لا بروميير لا كوش. فوالا، هذه هي لا بروميير دونك لا كوش. داكور، هذه هي لا بروميير لا كوش. شحال كتقدر انها تحمل من عدد ديال الالكترونات؟ دونك كتقدر انها تحمل عدد الالكترونات جوج. داكور، يعني 2 الكترون. فوالا، بالنسبه لا كوش ال، فوالا بالنسبه لا كوش ال pour n égale à 2. Voilà la deuxième la couche. Voilà بالنسبه لا دوزيام لا كوش شحال كتقدر انها تحمل عدد ديال لي زيليكترون. دونك روغاردي بيان كتقدر انها تحمل عدد ديال لي زيليكترون 8 الكترون.
فوالا دونك 8 ديال 8 ديال لي زيليكترون. بالنسبه لاكوش ام فوالا بالنسبه لاكوش ان بور ان ايكال 3. فوالا ملي كنوصلوا لاكوش دونك 3 شحال العدد ديال لي زيليكترون اللي كتقدر انها تحمل هاد لاكوش ديال ام. دونك ريغاردي بيان دونك 18 فوالا دونك 18 الكترون ما تقدرش انها تفوت 18 يعني اي اون فوا كتوصل 18 الكترون كتكون في واحد ليطا اللي هي ساتوري يعني واحد الحاله مشبعه. فوالا بالنسبه لاكوش ان فوالا بالنسبه لاكوش ان بور ان ايكال 4 يعني نيفو 4 شحال العدد ديال لي زيليكترون اللي كتقدر انها تحمل هاد يعني هاد لاكوش ان في النيفو 4 32 يعني 32 الكترون داكور يعني 32 الكترون. فوالا قلنا لا بروميير لاكوش يعني لي زيليكترون اللي تيقدر انها تحمل هاد لا بروميير كوش جوج ديال لي زيليكترون. بالنسبه لا دوزيام لاكوش ال كتقدر انها تحمل 8 ديال لي زيليكترون. بالنسبه لا تروازيام لاكوش عدد ديال لي زيليكترون اللي تيقدر انه يتحملها هي 18 الكترون يعني 18 الكترون. فوالا بالنسبه للنيفو 4 عدد ديال لي زيليكترون هو 32 داكوغ اي انسي دو سويت. المهم غادي تلقاو واحد يعني واحد الايماج يعني في هذا الفيديو غادي يوضح لكم يعني بوغ شاك لاكوش يعني عدد ديال لي زيليكترون اللي كيقدر انه يحملها داكوغ. مثلا نعطيكم اكزومبل باش نابليكيوه يعني سيرتو فهاد يعني هاد لا ريغل. باغ اكزومبل الهيدروجين الزيت ديالو شحال كيساوي واحد. اذا في هاد الحاله شحال عنده من الكترون؟ عنده ان سول الكترون داكوغ. اذا في هاد الحاله كنبداو دائما بلا بروميير نيفو ك عنده ان سول الكترون داكوغ عنده ان سول الكترون. كنجيو لهنايا في هاد لا بروميير لاكوش كنوضعو ان سول الكترون داكوغ. فوالا دابا غادي نعطيو اكزومبل اخر. فوالا باغ اكزومبل دونك الهيليوم اولا المغنيسيوم. فوالا المغنيسيوم زيت ايكال كوا اولا نعطيو الكربون. فوالا نعطيو مثلا الكربون زيت ايكال 6 فوالا. دونك لا بروميير لاكوش دائما كنبداو بلا بروميير لاكوش كياخد جوج ديال لي زيليكترون ك 2 فوالا. دونك كنجيو لهنايا كنوضعو جوج ديال لي زيليكترون دونك لا بروميير فوالا وهاد لا دوزيام سي تري بيان. دونك كنمشيو لا دوزيام لاكوش ال كيهز 8 ديال لي زيليكترون يعني شحال باقي لينا من جوج يعني حيدنا 6 من جوج شحال بقات 4 دونك ها هي 4 سي تري بيان. دونك عندنا في الطبقه الثانيه عندنا 4 ديال لي زيليكترون دونك لا بروميير فوالا لا دوزيام لا troisième et quatrième électron. Voilà et ainsi de suite, d'accord. Voilà كنظن بلي هادشي راه très facile. Voilà donc par exemple نعطيو مثلا الكلور Z égale 17. Voilà la première étape دائما كنبداو بالنيفو n égale à 1 donc K 2 فوالا ال دونك فوالا الا حيدنا جوج من يعني من 7 غتبقى 15 مزيان. دونك 15 الكترون فوالا. دونك هاد 15 الكترون قلنا في لا بروميير نيفو دائما في لا بروميير نيفو كياخد جوج ديال الالكترون و تيكون في واحد ليطا ساتوري يعني كيكون في واحد الحاله مشبعه. دوك لي زيليكترون كيحاول انهم يفرقوهم في لي كوش اللي هما يعني اللي طالعين فوق داكوغ. دونك روغاردي بيان عندنا نيفو ال فيه شحال تقريبا فيه 8 ديال لي زيليكترون يعني ديك 15 الكترون كنحيد منها 8 ديال الالكترون فوالا. كيبقاو لينا 6 ديال لي زيليكترون 6 ديال لي زيليكترون كندوزهم في هاد يعني هاد لاكوش اللي هي ان فوالا. روغاردي بيان فوالا عندك هنا 7 ديال لي زيليكترون فوالا. Donc 8 plus 2 égale à 10 plus 7
égale 17. D'accord? Voilà, كنجيو لهنا كنطبقوا هاد لا ريغل. Regardez bien, عندنا جوج ديال لي زيليكترون. فوالا عندنا ال عندنا 8 ديال لي زيليكترون. ديجا وضعنا هنايا 4. فوالا كنأجوتيو 4 الكترون. فوالا هي 8. Après كنزيدو 7 électrons. Donc voilà, donc la couche 3, donc la première, la deuxième, voilà, la troisième, quatrième, cinquième, électron, 6 électrons, 7 électrons, et ainsi de suite. Quand on oublie le tirage très facile, d'abord, il y a واضح لكم أكثر.